السلام عليكم. تاكلوا في لحم بعضاكم، تهضروا في الناس، تهضروا في ولاد الناس، بنات الناس. راح نقول لكم على فيما يخص ريبيكا. ريبيكا راهي امرأة، ريبيكا راهي كانت متزوجة مع واحد من فاميلتنا، فاميلتي، ولد العرش تاعنا في خنشلة، وكانت عايشة في فرنسا، وعلى جالته جات في 2010، قعدت معاه مدة 7 سنوات، وبعد راهي امرأة. وانا نهضر هذاك بعد نشهد شهادة الحق، انا ما نحبش العوج. هذيك راهي امرأة، والسلام عليكم. طلعوا لفرنسا، وبعد ما كتبش مكتوب طلقوا. ريبكا بنت نعرفها، يعني كانت متزوجة من واحد من فاميلتي، كانت على بالنا بلي مراة تردوها بالسيف، سبحان الله.